كم ساعة قلت لي الطريق؟ 4 ساعات. وانت حتسوق الطريق كله؟ اي طبعا، ما حد يسوق سيارتي غيري. ممتاز. يلا انطلق. هاي شنو؟ مو انت قلت الطريق طويل، فاني حسبت حسابي حتى ما احسب الطريق. جبت سناكات اعبي بيها بطني، وقلت استغل الوقت فد مرة واسوي skin care و on iPad مالي حتى اتفرج على مسلسلاتي والعب ببجي وادز لي كم ايميل، وهاي البطانيه اخاف ابرد او انام، واكيد لازم مخده حتى رقبتي ما توجعني. والله ما اعرف شنو صار لي، فجأة صار عندي صداع. بس ردين، هذا البيت كلش حلو، شاشة كبيرة. ادري، فوقها ما تاذي العين. والمعالج مالته قوي، انا حتى الان لعبت خمس جولات دمرتهم كلهم. طبعا، بمعالج chipset 3. والله هذه السفرة كلش حلو، ما اريد ناصل. هذا الشيبس كلش طيب. تردين؟ بس لا توقين اكل بسيارتي. شو رايك تاخذين الطريق طويل؟ هذا كمان اخر جزء من المسلسل وبطارية بعدها full.